انك ما تتعلقش بحد مهما كان مين الحد ده. ربنا بيقول وعسى ان تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى ان تحبوا شيئا وهو شر لكم، والله يعلم وانتم لا تعلمون. فانت ممكن تكون شايف ان هي علاقة مناسبة وشايف ان هي علاقة ناجحة، لكن الحقيقة ان هي لا مناسبة ولا ناجحة، وقلبك اللي وجعك ده بكرة هيقوى بسبب التجربة دي. والضربة اللي ما بتموتش بتقوي. وكلنا ياما دخلنا في علاقات، والعلاقات ديت للأسف ما نجحتش وما كملتش، بس ربنا لما كشف لنا الحقيقة قلنا الحمد لله ان هي ما نجحتش وما كملتش. دي كانت ممكن تدمر حياتنا وتتعبنا. حاجات كتيرة اتمنيناها تكمل وزعلنا وتوجعنا وعيطنا لما شبعنا لما الحاجة دي راحت، لكن لما ربنا كشف لنا الحقيقة قلنا الحمد لله انها راحت. دي كانت ممكن تدمر حياتنا وتتعبنا في المستقبل قوي. فلازم تتأكد ان ربنا مش بيعمل لك الا الخير، والحاجة اللي فيها خير ومن نصيبك والله ما هتروح لغيرك، هي بتاعتك. هو ربنا هو عينها لك ليك انت. ولو لقيت الامور معرقبة والحاجة ما بتمشيش وكل شوية يحصل مشكلة، فخلاص ابعد ابعد عن الموضوع ده. الموضوع ده فيه شر، والحاجات ديت ربنا هو اللي بيحطها، العقبات والحاجات ديت ربنا هو اللي بيحطها عشان يقولك ما تكملش في الموضوع ده. وحط دايما في دماغك الآية الكريمة اللي بتقول وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم.